Bonsoir à toutes et à tous. اليوم جبت لكم واحد لاستيوس بزاف مليحة. تخص les étudiants en pharmacie beaucoup plus et même en médecine. هاد لاستيوس راح تفيدكم بزاف في لي كور تاعكم وفي la maîtrise des médicaments, les indications, les effets indésirables, le mécanisme d'action, un peu يحكي على le mécanisme d'action, mais beaucoup plus على les indications, les effets indésirables, les effets اللي يقدر يمدهم لك complètement. هاد l'astuce هي انك تلمو باغ اكزومبل هادو لي نوتيس من الدواء تاعنا كامل نجبدوهم ونحطوهم في اون شوميز كيما هكذا، ولا لي بوشيط لي يتقفلوا، نجيبوهم ونحطوهم مع بعضاهم ونقراو اشاك فوا نجبدو حاجه نقراوها. راح نميتريزيو بيان هاد لي ميديكامون و لا فارماكولوجي اون جينيرال. باغ اكزومبل هنايا عندنا دي سونتيل هذا ميديكامون كي نقراو كلشي ونفهمو حنعرفو بلي هذا تاع لا دياري. سميكتا اوسي تاع لا دياري سسبونسيون بوفابل. هنايا بروف سي ان انتي انفلاماتوار. عندك هنايا اون عربي اون فرونسي، تقدر تشوفهم منا او بيان تشوفهم منا اون عرب بيان تقراهم منا اون فرونسي. وعلى بالي حنا لي ستوديون en pharmacie ou bien en médecine راح نقراوهم en français, alors on va bien comprendre la langue française, surtout في le domaine. Bon, هنايا اورابن. هذا اورابن c'est un antibiotique la famille de pénicilline V. l'ultralévure هذا. هنايا عندك فولتام، ايزومول، تشاك هذوك تاع لي بوندلات تاع لي يضربوا لي يقيسوا لا غليسيمي في لي بوندلات هذوك تاع لي زاباري يقيسوا لا غليسيمي. زيمور 20. هنايا كلار تاع لوسي سي ان انتيبيوتيك دو لا فامي دو لا كلاريتروميسين 500. هنا عندنا دريبتان. هنا عندنا نوباك تاع لاسيديتي دو ليستوما. هنا عندنا ديفيدو سي ان انتي انفلاماتوار. توبليكزيل سي ان سيرو بور لا تو. يرق ديجتكم ليكسان سي ان انتيبيوتيك دا فامي سيفالو. نشوفو هكا ما تبانش مليح مي هي تاع لي سيفاليكزين مونو هيدراتي. يرقو عندنا غافيسكون. ليسونسيال حبيت نفيدكم بلاستيوس هادي اللي عجبتني انا واستفدت منها بزاف، خدمت بها كي كنت اتوديونت وميم دركا مازالني نخدم بها. هادي بور لاستيوس تاع اليوم. نتلاقى فيها استيوس واحده اخرى ان شاء الله. تهلاو في وحدكم وصحه فطوركم وسلام.